ما هي الفطرة؟ أين نجدها؟ الطبيعة البشرية مكونة من أبعاد. البعد الأول بعد عضوي غريزي، البعد الثاني بعد روحي، والبعد الثالث بعد اجتماعي، والبعد الرابع بعد معرفي. تلك هذه أبعاد الاعتبارية للنفس البشرية، لأن لكل بعد علاقة بالبعد الآخر في تكوين الطبيعة البشرية. ما هي الفطرة؟ خلاصة الفطرة هي قوة خلقها الله عز وجل في البشر، متجذرة في البشر. هذه القوة يعني قوة نفسية تستعد لقبول المعارف العلمية والعملية، قوة نفسية. مثل الآن غريزة الجوع مثلا، ألا تدفع الإنسان للأكل؟ كذلك هناك قوة، وهي نوع من الغرائز إن صح التعبير، ولكن ليس بهذه الدقة، لكنها قوة غرست في أعماق البشر تتطلب الحق وتتطلب الحقيقة من الأعمال ومن العلوم. إذن الفطرة المعرفية في الحقيقة قبول، قوة، استعداد، صلاحية لاعتقاد الحق وإرادة النافع. ولذلك ندرك أن الإسلام ليس هو الفطرة في الحقيقة. الإسلام هو من مقتضيات ومن لوازم الفطرة، من لوازم هذه القوة. كذلك المبادئ العقلية الأولية مثل عدم التناقض، السببية إلى آخره. كذلك المبادئ الخلقية مثل حب العدل، بغض الظلم، نقيضة. هذه كلها معاني فطرية هي من مقتضيات ومن لوازم هذه القوة وهي الفطرة. قد يقول قائل: أين هي من النفس؟ التقسيم المشهور في علم النفس الظواهر النفسية أنها 3 ظواهر: الظواهر الانفعالية، الحب، البغض، اللذة، الألم. الظواهر الفاعلة وهي الإرادة، الغرائز. الظواهر العقلية، النفس البشرية ما تخرج عن هذه الظواهر. هذا هو مقرر علم النفس، وبنى علمه على هذا التقسيم. أين الفطرة نجدها؟ نجدها في كل هذه المفاهيم، في كل هذه الوظائف النفسية. نجدها في العقل، هناك مفاهيم عقلية فطرية. نجدها في النفس من الحالات الانفعالية، نجدها من اللذة والألم، هذه أشياء فطرية. الحب فطري. نجدها في الحالات الفاعلة الإرادة، هذه فطرية. وكلها هذه تؤسس عليها المعارف البشرية، المعرفة العلمية والمعرفة الخلقية العملية. هنا سؤال: هل الفطرة المعرفية سابقة على تعليم الوحي؟ نعم، سابقة على الوحي. وهذه لها علاقة بالمفهوم الأول، وهو مفهوم إيش؟ فطرة إيش؟ الدينية. طبعا الفطرة متنوعة، في هناك فطرة دينية، هناك فطرة خلقية، هناك فطرة عملية، هناك فطرة. فبلا شك أن هذه الفطرة هي المسوغة لأوامر الوحي ونواهيه. لولا أن في النفس قوة فطرية تقبل العلم وتقتضي العمل لما انتفع البشر بتعاليم الوحي. ولذلك كما يقرر ابن تيمية يقرر بأن العقل أو الدليل العقلي شرط في إقامة حجة الرسل على أقوامهم. ليس في مجرد إرسال الرسول لأقوامهم حجة ما لم يكن عند أقوام هؤلاء الأنبياء دليل سابق عقلي على وجود الله. ولذلك نعرف من هنا ندرك وظيفة الأنبياء. ما هي وظيفة الأنبياء؟ وظيفة الأنبياء في الحقيقة هم جاءوا للتذكير ولتنبيه الفطر، ما جاءوا لإنشاء الفطر، جاءوا لتذكير وتنبيه الفطر، لتكميلها، لتهذيبها. هذه وظيفة الأنبياء. ولذلك في آيات كثيرة كما قال الله عز وجل: فذكر إنما أنت مذكر، فذكر إن نفعت الذكرى، إلى آخر ذلك من الآيات. فأصل المعارف الضرورية موجودة في النفوس
في النفس البشرية، وإنما جاء الأنبياء بتعزيزها وببرهن عليها وبتذكيرها وبتفصيلها وببعثها بعد انطمارها. ولذلك لم يطلبوا أقوامهم بإقامة الدليل على وجود الله، لأن وجود الله مغروس في الفطرة الدينية عند البشر. طيب، هل يمكن الإنسان أن ينكر المعارف الفطرية؟ يمكن أن ينكرها تعاليا، بس متى يقر بها؟ عند الصدمة الواقعية، الصدمة المعرفية، الصدمة النفسية. هناك تنفجر مكامن الفطرة. الله عز وجل يحكي عن أقوام يجحدون فطرة التأله والعبادة والتوحيد في السراء، فإذا وقعوا في الضراء وفي الضنك لجأوا وهرعوا إلى فطرهم. يقول الله عز وجل: هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين. انتفضت هذه الفطر عند الأزمة وعند الصدمة النفسية. هنا يجب أن نستغل هذه النزعة الدينية، المعارف الفطرية، في دعوتنا لهذا الدين، دعوة الكفار لهذا الدين. يجب أن نستثمر هذه الفطر وأن نناقش هؤلاء، نناقش فطرهم، أن نحاور فطرهم، أن نحاول إثارتها إذا سكنت، نحاول استنطاقها إذا ضعفت. هذا هو الطريق السليم في الدعوة إلى الله عز وجل. وليس بالضرورة أن تأتي بآية أو بحديث، يمكن أن تأتي بمعنى الآية والحديث الذي يخاطب الفطر ويخاطب الوجدان ويخاطب العقول بالبراهين وبالحجج. وشكرا لكم.